من يقول إن علماء السعودية مثلا أو الدعاة السعودية أو غير ذلك ليس عندهم أو يكثرون دوما في الحديث عن التوحيد. نعم، هذا صحيح، يكثرون من الحديث عن التوحيد لأن التوحيد أساس العبادة، فإذا بطل هذا الأساس فلا خير في الأعمال الصالحة كلها. ولأن القرآن من أوله إلى آخره كما ذكر ابن القيم رحمه الله في التوحيد القرآن، بل كل سورة دالة على التوحيد شاهدة به، بل قال رحمه الله كل آية دالة على التوحيد. ثم أيها الأخ المبارك، انظر إلى أن كثير في أمور الحج قائمة على الذكر، واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلها ذكر لله جل وعلا سبحانه وتعالى. وهذا من أعظم دلائل التوحيد لله جل وعلا.